لتوزيع الطاقة الشمسية التي ستنتجها محطة نور 1. جلالة الملك يعطي إشارة الانطلاق للبدء في إنجاز محطة نور 2 ومحطة نور 3، وهي الأضلع المكونة للمشروع الطاقي بإقليم ورزازات، والذي يكلف غلافا ماليا يقدر ب7 ملايير درهم. هكذا وبفضل هذه المشاريع الضخمة في مجال الطاقة الشمسية راكم المغرب ويراكم في صياغة وتهيئ مشاريع متعلقة بالطاقات الشمسية والريحية والكهرومائية، مما مكنه من الوصول إلى تخفيض كلفة إنتاج الكهرباء من مصادر الطاقات المتجددة إلى مستويات قياسية، ليغدو المغرب قطبا